يلا حنا غاديين في وسط هاد العواد نشوفو فين. اي راسي. اطلق اصاحبي اطلق. اوف. واقيلا قربنا لل terminus. دابا هاد العملية اللي كنديرو هي عملية دائريه حول حقينه سد واد الرمل. قرينا على روسيا. شجرة كذا وشجرة كذا وتتوفر على عمرك قالوا المغرب شنو كيتوفر فيه؟ والو. عمرك قالوا عندنا المغرب اكبر قطع نباتي منطقة فلانيه واكبر كذا في جهة فلانيه. كان واحد الوقت كان المغرب كيتقرا je crois انا في sixième année. المغرب en détail. دابا كنتمنى دوك كتوبة نطيح في شي واحد من دوك القدامين. لا هذيك البكالوريا تتميز بكذا، هذيك يمكن نعاود ال cinquième année شجرة الهيفيا ما نعرف شنو، ها المطاط ها. طلق اصاحبي طلق. Comment على المغرب ما كيتقرنا والو اصاحبي. دابا ها هما ها المعيزات هادو الحق تبعنا، هادو هما اللي فتحوا لنا الطريق لهنايا، ولكن هما راك كتشوفوا de petite taille، donc لقينا صعوبة. خصك تقريبا كاين المواضع اللي خصك تمشي فيهم طويل على جوج تقريبا. هنا كيتمعشوا هنا والماء وحدهم كيشربوا الماء ديال السد. غيوصلني والله ما عرفنا الساعة. انا تابعني واحد السيد في يد الله لهلا يحشمنا. انا بحال تما في الراس. لا دبر راسك. لا حنا وصلنا لل terminus. Donc كاينه ها واحد الكاميرا هو الفوق، كاينه الطريق الفوق راه هو واحد اخر orange، ها هو دابا مشى باش كيبان. Donc هادي والصديق ديالي كيطلع له الدم، كيتقلق ملي كيلقى، وبصح ما عنده حتى معنى. واحد جايب معاه قهوة à emporter ولا جايب قنينه ديال الكوكا، لا ما نقولوش قنينات اخرى، غير كوكا، كيجي حتى لهنا يشربها ويرميها هنا ويرجع في حاله. وال boîte de conserve وداك رايبي حشومه اصاحبي والله الا حشومه بالله. لا في السد، السد شنو كيوقع؟ محدود، داك الماء كيتجمع، هذاك الملوثات وهذا كتبقى تفلوطي هنايا وكتلوح داك المهم هادشي صعيب هادشي، لان باش تكون من محبي الطبيعة وتكون هذا هذيك كتجي تربيه عبر سنين باش الانسان. دابا كاين دراري اللي يجي هنايا يادي هاد المعيزات هادو، والله ما يخليهم tranquille. انا العدو ديالي هنا هو الكلاب. شو هاد سبحان الله العظيم هاد الحجرة، شوف كي الشجرة elle a fait exploser هاد، شوف ها والله الا طرطقاتها يا صاحبي، شتي la force ديال الشجرة. الا حطيتها حدا البني تقدر الساس ديالو تقلعو له، mais avec le temps bien sûr. هاد المنطقة فيها المعيز، ما فيهاش الغنم، فيها المعيز، لان المنطقة واعرة شوية، كلشي غير المرتفعات. Alors السد الحقينه ديالو في واحد الجزء، جزء واحد ملي كطلع من جهة السد كتمشي à droite، وحتى الراس حتى كيوصل لهذا، كضرب دوره وتعاود تجي لهنايا. وهنا دابا غنديرو دوره وغادي نعاود نرجعو من هنايا، وغادي نمشيو في هذا الاتجاه حتى نوصلوا للمحطه ديال الكهرباء المرتبطة بالسد. وهذا هو حقينا، والماء موجود تبارك الله، الحمد لله على اي حال. Salut.